السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد. لا تنسوا الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله. اليوم جبت لكم كوريات تاع جوز الهند. إليكم المقادير، نبدأ على بركة الله. هنا عندي مبشور ليمون، 2 مغارف جوز الهند، هو نواه كوكو، 2 مغارف مايزينا هي النشا، نصف كأس تاع الزيت، وكاس إلا ربع سكر ناعم. وهنايا عندي 125 غرام مارغرين، وكيس خميره، وعطر الليمون. نبدا على بركه الله. بسم الله. وهنايا نزيدو حبه بيض، نطلعو دربك نطلعو المارغرين. قلت لكم 125 مارغرين، كاس الا ربع تاع سكر ناعم، نطلعوه مليح ونزيدو معاه الزيت حتى يولي الخليط ابيض. بالملعقه درت المارغرين تاعي مع السكر، ودروك نزيد لها نص كاس الزيت، ودرت قريصه تاع الملح. دوك هذا نخلطوه مليح بالباتور حتى يولي اللون تاعه يولي ابيض. نخلطوه مليح يليق الزيت هذاك كاع يختفى، ما يوليش يبان، يدخل في المارغرين يولي ابيض اللون تاعه. الخليط تاعي ها وين ولا ابيض. نزيدو الحبه تاع البيض، نزيدو 2 مغارف تاع المايزينا، 2 مغارف نواه كوكو، مبشور الليمون، ونزيدو هنايا عطر الليمون. لا ما عندكش ديري غير فانيلا، فالداغون تاع الليمون ما نكثروش، نديرو قطرات، ونزيدو نعاودو نخلطو بالباتور. الخليط تاعي ولا ابيض. نديرو الفرينه، هاد الفرينه راهي مغربله، نديرو هنايا لا ليفور كيس تاع خميره نخلطو. وهاد الكوريات يجو ساهلين بالخف توجديهم. نستعمل يدي باش نشوف القوام تاع العجينه. نديروها طريه، من نشفوش العجينه. تقطع لكم واحد 36 حبه حتى ل 37 حبه. الحجم تاع الكوره 25 غرام. واذا ما عندكوش ميزان ديروا عينكم هو ميزانكم. صاي هايمينه نشكلوهم كوريات. العجينه تاعي راهي مليحه. ونجيبو السني نديروهم كوريات. الحجم تاع الكوريه قلت لكم 25 غرام. نديروهم هاك، من بعد شويه نهبطوه غير شويه هاك.
شويه نهبطوهم ندخلوهم من الفرن. نزيد معاكم حبه نكوروها، نزيدو نكوروها مليح، نزيدو نهودوها شويه، ندخلوها الفرن حتى يطيبوا يحمروا شويه ونخرجوهم. من بعد نوجدوا الشوكولا البيضاء ونواه كوكو. الحلوى تاعي راهي طابت، جات هشيشه. هنايا عندي جوز الهند، وهنايا عندي الشوكولا البيضاء درتها في حمام مائي، ودرت عليها هذه 300 غرام شوكولا بيضاء، درت معاها 3 مغارب زيت. نكلاصو الحلوى تاعنا. نحطوها هنا في جوز الهند، نديروها في جوز الهند. انا نخدم بهذه الطريقه اللي تكون سهله. نديرو هنايا بالشوكولا، تجيني سهله هذه الطريقه، تكون نوريها لكم. هدايا ونرمدها في نواة كوكو. هذه الطريقه انا تجيني سهله، دوك نوريها لكم. نغطسوا الحبه تاعنا، نغطسوا الحبه تاعنا. من تشوفوها حسيتوها نشفت، ها بينا نديرها كنايا شويه تقعد مقيه، ونديرها في جوز الهند. انا هاد الطريقه هي اللي تساعدني وتدير لي بالخف نكمل. ها غير هكا، نزيد نغطسها هنايا في جوز الهند. هذه الطريقه هي اللي تساعدني بالخف نكملها. نغطس الحبه تاعي الشوكولا، ونزيد نديرها في جوز الهند. هذه تساعدني بالخف. نخبط كيما هكا باش الشوكولا تاعي تهود، ما بديش كميه كبيره. هايبينا، ونزيد نديروها في نواة كوكو، وكل وحده الطريقه تاعها. هاوينا الحلوى تاعي، ونخلوها تنشف. ومن بعد نرجع لكم باش تشوفوها في طبق التقديم. كوريات جوز الهند هرم امامكم، ان شاء الله تجربوهم، ان شاء الله يعجبوكم، وصحة فطوركم، والى الملتقى في وصفة اخرى ان شاء الله.